ممثولا لرغبة أهل الشام في دفع الذرائع التي يتذرع بها المجتمع الدولي وعلى رأسه أمريكا وروسيا في قصفهم وتشريدهم لعامة المسلمين في الشام بحجة استهداف جبهة النصرة التابعة لتنظيم قاعدة الجهاد. فقد قررنا إلغاء العمل باسم جبهة النصرة وإعادة تشكيل جماعة جديدة ضمن جبهة عمل تحمل اسم جبهة فتح الشام، علما أن هذا التشكيل الجديد ليس له علاقة بأي جهة خارجية. يوم بفضل الله عز وجل تحرر سوريا من شمالها إلى جنوبها ومن شرقها إلى غربها. الحمد لله. هذا مدد من الله عز وجل. الحمد لله. رأينا بأم أعيننا كيف أن عذابات 13 عاما تتعافى من خلال هذا النصر العظيم. Last year, I'm going to church and I jumped in the
احنا قوات مجلس دير الزور العسكري دخلنا اليوم إلى مدينة دير الزور البلد في حي القصور، وأطلقنا سراح المساجين، والآن دير الزور تحت سيطرة قوات سوريا الديمقراطية، ونحن أبناء دير الزور، وحررنا مدينتنا من النظام السوري وحكومة دمشق والميليشيات الإيرانية والتابعة لها.